السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اليوم ندرس من وما، ونعرف ما الفرق بين من وما، استعمالهما، كيف نحن نستعملها في الجمل. فهذا يتعلق بالدرس الأول. هذا أخذنا من الدرس الأول. فموضوعنا من وما، الحصة الثالثة. فنعرف في هذه الحصة ما الفرق بين من وما. الأول افهموا من نحن نستعمل للعاقل. العاقل هناك ثلاثة أشياء أو ثلاثة من المخلوقات، وما هم؟ الأول جن، إنسان، وملائكة. الجن على أيضا مخلوق، والإنسان نعم أيضا مخلوق، والملائكة هو أيضا مخلوق. ففهمنا استعمال من، الفرق بين من وما. من للعاقل، وأما الماء لغير العاقل. أما الماء نحن نستعمله لغير العاقل. من غير العاقل حجر، حيوانات، أشجار وغير ذلك. فنأتي إلى الجمل، نرجع إلى الجمل. انظر غدا. فنحن استعملنا كما فهمنا من هذا الدرس من وما. الأول انظر من هذا. انظر ترجمة: هذا طبيب. وأما الآن ما هذا معناه هذا مفتاح. هذا كان درسنا اليوم. ففهمنا من هذا الدرس الفرق بين استعمال من وما. من نستعمله للعاقل، وأما ما نستعمل لغير العاقل. ومن العاقل إنسان، حيوان، ملائكة والجن. وكذلك فهمنا من ما لغير العاقل، ومن الغير العاقل حجر، أشجار، والحيوانات. هذه كلها من غير العاقل. فنلتقي إن شاء الله في حصة قادمة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.